مرحبا بكم، أنا بثينة خضراوي بنت الحلفاويين، عندي فرقة نسائية، فرقة كنزة الاتجانية، déjà على اليوتيوب، وعندي page باسمي، باسم يعني للفرقة. أكثر من 20 سنة توا presque. كانت الفرقة متكونة من أمي ومن أختي ومن يعني نساء آخرين، فهمتني، presque يعني شطرهم اللي توفى ربي يرحمه، قعدت معايا أختي ربي يفضلها لي، فهمت. توا عندنا 7 سنين 8 سنين التالي، بعد انا ما توفيت، راجلي ولا معايا في الفرقه. déjà الدنيا تطورت، الناس كلها تحب على ال show. دخلت فيها اورج، معايا كيف كيف واحد بالفرخه، زوز نساء معايا وراجلي بالدربوكه، يعني تتعدى فيها جو، فهمت، تيجانيه سلاميه وعواده، فهمت، بحكم هو يعني قديم زمني، بوه من الكبارات البلاد، يعني عبد الحميد خضراوي معروف، يعني عواجي نتاع القنطرة، فرقة الذرة، فهمت. Donc راجلي تبارك الله عليه يعني محترف ومعروف. باش نقول لكم، من 2003 انا نخدم في قليبيا، في حمام الغزاز، خدمت حاسيلو 5 سنين على بعضهم، وبعديك تعاملت مع عفاف الغربي في الخيمة اللي يعملوهم تاع حنبعل، خدمت 3 سنين على بعضهم. الخدمة هذه غرام ملي انا صغيره، انا نحب التلفزه. انا d'ailleurs انا نثبت على روحي، وانا وقتها نقرا في المكتب لوحت الكرتابه نتاعي ومشيت وقتها مع النادي تسمع وتعديت في الاذاعه، وبابا او اخوتي بشهادتهم، وقت اللي جاني l'invitation اللي انا باش نتعدى في نجوم الغد وقتها مع نسيت وقتها شكون، كالعادة ذكرى ذكرى وندرس شكون هو. تعديت وقتها في يوم وليله. انا كي بابا جابت له l'invitation قال لي يعني كيفاش يعني انت تمشي تقرا وتمشي تغني؟ يعني هذه كلها بداتني الغرام ملي انا صغيره، و grâce à امي يرحمها، فهمت، هي اللي تحب الفن وتموت على الفن، و donc ربي استجاب لدعائي وخذيت راجل فنان. Donc تلقاوني على ال page نتاعي، فرقة كنزة الاتجانية، فيسبوك والا تيك توك. اللي يحب يتصل بيا numéro 22 798 753. نبوسكم برشا.